السماحة، أصحاب المعالي، أصحاب الفضيلة، والإخوة الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بداية أتقدم بأسمى آيات الشكر والتقدير إلى خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود، وولي عهده الأمين صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز، على ما يبذلونه من جهود عظيمة في نصرة الإسلام وتعزيز وحدة المسلمين وخدمة الحرمين الشريفين والدفاع عن القضايا الأمة العادلة، وجهودهم العظيمة في خدمة الدين وحفظ المقدسات ورعاية المسلمين في كافة أنحاء العالم، وتقديمهم رؤية جامعة للأمة الإسلامية يحملون لواءها، ويجتمع المسلمون تحت رأيتها ليتبوؤوا المكان اللائق بهم بين الأمم. أصحاب السماحة والمعالي والفضيلة، نجتمع اليوم في هذا المؤتمر المبارك مستشعرين المسؤولية الكبرى في ترسيخ ثقافة الائتلاف، متجاوزين كل ما يفضي إلى التنازع والاختلاف، عملاً بقوله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعاً ولا تفرقوا، وقوله جل وعلا: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. إن الأمة الإسلامية اليوم أحوج ما تكون إلى كلمة سواء تجمع شملها وتوحد صفها وتصون مقدساتها، فما أحوجنا إلى التقارب والتفاهم وتجاوز القضايا الخلافية، فالقوه في الوحدة، والضعف في التنازع والفرقة. فالقوة في الوحدة والضعف في التنازع والفرقة. إن الاختلاف سنة كونية ورحمة إلهية إذا أحسن التعامل معه، وكان سلف الأمة يختلفون في المسائل، ولكنهم قلوبهم كانت متآلفة ونفوسهم كانت صافية، ولم تكن للخلاف بينهم أثر في وحدة الصف، بل كانوا يقولون: رأينا صواب يحتمل الخطأ، ورأي غيرنا خطأ يحتمل الصواب. إن الوحدة الإسلامية بناء راسخ له أسس متينة وقواعد ثابتة لا تقوم بدونها، ومن أبرزها وحدة العقيدة والغاية، فالإيمان بالله ورسوله، والكتاب الواحد، والقبلة الواحدة، والمقاصد العظمى، كلها روابط تجمع المسلمين وتؤلف بينهم وترسخ الأخوة فيما بينهم. الشورى والحوار هو طريق العزة والقوة. أصحاب السماحة والمعالي والفضيلة، إن دعم المستضعفين ضرورة إنسانية وفريضة شرعية، وأعظم صوره ما يجب تجاه فلسطين الجريحة، حيث بلغ الإجرام والعدوان الصهيوني ما تفوق حدود التصور في ظل صمت عالمي مخزٍ وتخاذل دولي مخجل. فلا بد
من توحيد الصف في سبيل نصرة المظلومين وحماية المقدسات ونصرة المستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا. وفي الختام أتوجه بالشكر والتقدير لمعالي الأمين العام لرابطة العالم الإسلامي الأخ العزيز الشيخ الدكتور محمد العيسى على إسهاماته الجليلة في تعزيز ثقافة الائتلاف. نسأل الله أن يؤلف بين قلوب المؤمنين ويهديهم سبيل الرشاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن أيها الحضور الكريم إلى كلمة تالية مع فضيلة الدكتور مبروك علي محمد زيد الخير رئيس المجلس الإسلامي الأعلى بالجزائر. الحمد لله تعظيما وإجلالا. ما أقبل اليسر بعد العسر إقبالا،